قبل ما تشوفوا الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة عن طريق الضغط على الزر صابوني وتفعيل الجرس باش توصلوا بالجديد ديال القناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني أخواتي، نتمنى أنكم تكونوا بخير وبصحة جيدة. إذا مرحبا بكم معنا في أول فيديو خاص بالتحضير لمباراة التعاقد دورة 2019. إذا في السنة الماضية كنا قد اكتفينا فقط بإنجاز فيديوهات تتضمن ملخصات للدروس، ونظرا لضيق الوقت آنذاك لم نتطرق إلى التمارين التطبيقية لتلك الملخصات. اليوم إن شاء الله غادي نبداو بأول فيديو خاص بهذا التحضير، هذا يتضمن تمارين ووضعيات تطبيقية لتلك الملخصات. إذا اللي مازال ما شافش الملخصات اللي وضعناها في السنة الماضية ما عليه إلا يدخل القناة، يمشي لبلاي ليست وراه غادي يلقى كل مادة معزولة في قائمة بوحدها. يعني مثلا تلقى واحد بلاي ليست سميتها التحضير لمباراة التعاقد، مادة الرياضيات، مادة الفيزياء، مادة علوم الحياة والأرض، مادة اللغة العربية الفرنسية إلى غير ذلك. يعني كل مادة معزولة في بلاي ليست بوحدها، والدروس راه مرقمين ومرتبين. إذا بنطولش عليكم، نبداو مباشرة. بالنسبة للتمرين الأول يقول اعطي تعريفا، أو السؤال الأول يعطي تعريفا للتوتر الاسمي. إذا هنا كيف ما لاحظتوا معايا التمرين كيتضمن تعريف وكيتضمن بعض العلاقات. إذا حنا فاش كنكونوا كنحضروا لهاد المباراة يعني كنتوقعوا أي حاجة، يعني أي معلومة بانت ليا عندها علاقة بالمادة خصها تكون عندي، حيت إلا ما سولونيش عليها في الكتابي نقدروا يسولوني عليها في الشفوي، أو لا نقدر نحتاجها من بعد ما نخدم إن شاء الله. إذا التوتر الاسمي، اذا انا باش نعطيكم فكره على هذه الكلمه ديال الاسمي نومينال، حيت ما كاينش غير التوتر، كاين التوتر الاسمي، كاينه القدره الاسميه، كاين شده التيار الاسميه الى غير ذلك. وهو انه اي جهاز كهربائي كتكون ملصقه عليه واحد اللصيقه، واحد لافيش تكنيك كتعطينا بعض المعلومات على هذا الجهاز. مثلا كتلقى 220 فولت، كتلقى 50 امبير، كتلقى 400 واط الى غير ذلك. هاد المقادير اللي كيكونوا مسجلين في هاد اللصيقه هادي كيتسموا بالمقادير الاسميه، وهي المقادير التي تمكن هذاك الجهاز من الاشتغال بصفه عاديه. يعني الا طبقنا عليه هذوك القيم غادي يخدم بصفه عاديه. درنا ليه قيم اكثر من تلك المسجله في اللصيقه، يعني سيتم اتلاف هذا الجهاز. درنا ليه قيم اصغر فهذا الجهاز ما غاديش يشتغل بصفه عاديه. هنا سولونا فقط على التوتر الاسمي. اذا التوتر الاسمي هو كتعريف مختصر هو التوتر الكهربائي. دونك هو التوتر الكهربائي، هو التوتر الكهربائي المسجل على جهاز ما، على جهاز، نقول جهاز كهربائي، على جهاز كهربائي ما. رمزه، يعني الرمز ديال التوتر الاسمي تنرمزو ليه دائما ب U. دونك رمزه هو U، وحدته هي الفولت اللي كنرمزو لها ب V. هادشي كلشي كنا تطرقنا ليه في الفيديوهات. اذا هو التوتر الكهربائي المسجل على جهاز كهربائي ما، رمزه هو U ووحدته هي الفولت. مثلا كتلقى 220 فولت. بالنسبه للسؤال الثاني اتمم العلاقات التاليه. اذا هاد العلاقات كلهم هنا اللي موضوعين في هذا السؤال راه كاينين في الفيديو ديال التحضير لمباراه التعاقد ماده الفيزياء، وفي المحور ديال الكهرباء بالضبط. اذا هنا عندنا بي فوا تي. بي فوا تي كنا شفنا هاد العلاقه هادي، يعني هي الطاقه الكهربائيه. دونك الطاقه الكهربائيه او كتساوي بي فوا تي. ثم هنا عندنا شنو هو المقدار الفيزيائي اللي كيساوي لنا ار في اي اس 2. اذا هنا صراحه كاينين جوج ديال العلاقات وحده ضمن الاخرى عاد كنوصلوا لهادي. اذا كنجيو ننطلقوا اول حاجه كننطلقوا من القدره الكهربائيه، التعريف ديالها اللي هي بي كتساوي U مضروبه في اي. بي كتساوي U مضروبه في اي. وعندنا قانون اوم اللي هو U كيساوي لنا ار مضروبه في اي. عاد فهاد اي اللي ديجا كاينه هنايا، اذا كتساوي لنا ار في اي اس 2، لان اي في اي تساوي اي اس 2. اذا شكون اللي كيساوي هادشي هذا هو بي. اذا بي تساوي ار في اي اس 2. غنجيو هنا او وهنا عندنا اي. اذا هذا واضح، هو قانون اوم. قانون اوم او كتساوي ار فوا اي. دونك خاصنا المقاومه ار. هنا عندنا واحد المقدار كيساوي لنا او مقسمه على او فوا اي. يعني هنا خصني ننطلق من الطاقه الكهربائيه. اذا الطاقه الكهربائيه او شفناها هنايا، هي في هذه العلاقه كتساوي لنا بي فوا تي.
بي فوا تي يعني القدرة في المدة الزمنية. و بي ها هي بي كتساوي لينا يو فوا اي، دونك كنعوضوها هنايا. دونك بي هي يو مضروبة في اي عاد مضروبة في تي اللي ديجا كاينة. كلشي هادشي كيساوي لينا او. حنا باغيين هنا عندنا او مقسمة على يو فوا اي، اذا او مقسمة على هاد او مضروبة في اي غادي تبقى لينا تساوي تي، يعني المدة الزمنية. إذا المدة الزمنية تي كتساوي او على او مضروبة في اي. إذا هذا كان بالنسبة للسؤال الثاني. بالنسبة للسؤال الثالث قال لك عبر بالوحدة المطلوبة. إذا هنا عندنا الكيلو جول وعندنا الجول. إذا هنا بالمناسبة الجول راه هو الوحدة العالمية ديال قياس الطاقة الكهربائية أو الطاقة بصفة عامة. إذا عندنا الجول وعندنا الوات ساعة وغنشوفوا العلاقة بيناتهم. إذا هنا بغينا ندوزو من الكيلو جول بينا ندوزو للجول، أو العكس من الجول للكيلو جول، حيت هنا عاطينا 600 جول شحال كتساوي لينا من الكيلو جول. إذا حنا كنعرفوا دائما باش ندوزو إلى الوحدة ديال الكيلو كيخصنا نقسمو على 1000، يعني هاد 600 هادي غنقسموها على 1000 وشحال تعطينا هي 0.6 كيلو جول. إذا 0.6 كيلو جول كيساوي لينا 600 جول. إذا عفوا نمر إلى العلاقة الثانية. عندنا 1.5 كيلو وات ساعة بينا نحولوها للوات ساعة، يعني بينا ندوزو من الكيلو إلى الوحدة الرئيسية. إذا دائما باش ندوزو من الكيلو للوحدة الرئيسية عوض نقسمو على 1000 هنايا كنضربو في 1000. إذا غترجع 1.5 غنضربوها في 1000 غادي تعطينا عفوا غادي تعطينا 1500 وات ساعة. دونك هي 1500 وات ساعة. ايضا هنا بينا ندوزو من الوات للميلي وات. اذا من الوات للميلي وات راه بحال من الجول للكيلو جول، يعني كنقسم على 1000. 2.5 او عفوا كنضرب في 1000. هنا من الوات للميلي وات كنضرب في 1000. اذا 2.5 وات بينا نحولوها للميلي وات غادي نضربوها في 1000، يعني غنحول الفاصله بثلاثه د الارقام غادي ترجع 2500. دونك 2500 ميلي وات كتساوي 2.5 وات. ايضا هنا بالجول للوات ساعة. اذا هنا لازم اننا نذكروا بالعلاقة. اذا العلاقة اللي تنحولوا بها من اذا العلاقة اللي تنحولوا بها من الوات ساعة الى الجول، حنا تنعرفوا بان 1 وات ساعة كيعطينا 3600 جول. يعني الا بغينا نرجعوا من الجول، يعني 1 جول راه كنقسموا على 3600، دونك هي 1 على 3600 وات ساعة. إذا هنا معطي لينا 5 جول، بغينا نحولوها لوات ساعة، يعني هاد 5 غنقسموها على 3600 اللي غادي تعطينا واحد العدد صغير اللي هو 1.38 في 10 أس ناقص 3. دونك هي 1.38 في 10 أس ناقص 3 وات ساعة. نمر الآن إلى السؤال الرابع. صل بسهم بين كل عنصر من عناصر المجموعة الأولى بما يناسبه في المجموعة الثانية. إذا المجموعة الأولى عندنا فيها بعض المقادير الفيزيائية، والمجموعة الثانية فيها الرمز ديال الوحدة المناسبة. إذا بالنسبة للقدرة الكهربائية بي الوحدة ديالها هي الوات اللي كنرمزو لها بدوبل في. إذا هذه غنديوها عند دوبل في على هذا الشكل. ثم التوتر الكهربائي هضرنا عليه هنايا، هو الرمز ديالو هو او، والوحده ديالو هي الفولت اللي كنرمزو لها بفي. اذا غادي يجي السهم عند في. بالنسبه لشده التيار الكهربائي اللي هي لانتونسيتي اللي الرمز ديالها اي، والوحده ديالها هي الامبير اللي كنرمزو ليه بالحرف ا. اذا هي هذه. والمقاومه الكهربائيه لا ريزيستانس الرمز ديالها هو ار، والوحده ديالها هي الاوم اللي كنرمزو ليه بالحرف اوميغا. اذا غادي نصير السهم مع اوميغا. إذا غادي نجيو لهذا السؤال الخامس. احسب شدة التيار الذي يمر عبر موصل أومي مقاومته 200 أوم طبق بين مربطي توتر 6 فولت. إذا حنا هنا بغينا نحسبوا شدة التيار. كنعرفوا القانون ديال أوم لدينا حسب قانون أوم، اللي هو U تساوي R مضروبة في E. حنا محتاجين هنا شدة التيار I، يعني I كتساوي U مقسمة على R. غادي نطبقو نعوضو كل حاجة بالقيمة ديالها. دونك عندنا U اللي هو التوتر فيه 6 فولت، و R هي 200. إذا 6 مقسمة على 200 غادي تعطينا
0.003. اذا كتساوي 0.03 امبير. وإلا بغينا نحولوها للميلي امبير غادي نضربوها في 1000، اي اننا نحولوا الفاصله بثلاثه ديال الارقام. اذا غادي ترجع لنا 30 ميلي امبير. اذا هكذا كنساليو هذا التمرين الاول. اذا هذا كان فقط كبدايه. اذا نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا، والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله.